السلام عليكم البنات، كي دايرين حبيباتي؟ لاباس عليكم؟ معكم اختكم مهاجره في كندا. اليوم ان شاء الله خرجت غير في لابوز ديالي. ما عنديش بزاف، عندي تقريبا غير واحد نص ساعه، غير باش نهضر معكم، ندير لكم واحد فلوق جديد. اللي الناس اللي مهتمين يجيو هنا لكندا خص ضروري يعرفوها. راه واحد القانون خرج جديد ابتداء من 1 نوفمبر بيان سور 2019. شوفي اليوم هانتوما، شوفوا الجو بارد اليوم. اليوم سميتو دابا لي تقريبا 2 رباع. ايوا هذا هو الخريف، راكم عارفين كندا المهم الخريف تيكون بحال هكا في جميع الدول، وشويه غيجي ليفير، غيجي الثلج. الثلج تقريبا تيبقى حتى شهر 4، ومن بعد الربيع، ومن بعد الصيف والخريف المهم كاع الدول بحال الله يرزق غير الصحه والسلامه. المهم حبيباتي، بغيت غير نهضر لكم على واحد الموضوع اللي المهم قبل ان شاء الله الناس اللي بغات تشترك مرحبا، وتضربوا على الجرس باش ان شاء الله يجيكم كاع الفيديوهات ديالي، يخرج لكم فيديوهات ديالي جداد ان شاء الله. الموضوع ديال هذا النهار ان شاء الله هو تيتعلق بالناس اللي كيجيو هنايا عن طريق فيزا ايتود ولا ان كونطرا دو ترافاي. هانتوما شوفوا غير بالعكس، بغيت نهضر انا عاد بداو يجيبوا الطوموبيلات. الناس اللي بغا يجيو لهنايا عن طريق فيزا ايتود بدلوا واحد القانون، يعني جذريا كاملا، ماشي بحال شحال هادي. انا بغيت نقول لكم واحد القانون اللي كان شحال هادي وكيفاش تبدل. المهم شحال هادي هنا في كندا كانت الدوله الوحيده في العالم، يعني ما كاين حتى شي دوله اخرى، لا في امريكان لا في فرنسا لا حتى شي دوله، انك الناس اللي كيجيو هنا في كونطرا دو ترافاي، ويعني هذوك لي زومبلوي تومبورير، ولا الناس اللي كيجيو هنا عن طريق الدراسه، غير كيكمل الدبلوم ديالهم ابري سون دبلوم عنده الحق ياخذ الاقامه الدائمه، يعمل لا دوموند. حتى هادوك اللي كيجيو عن طريق كونطرا دو ترافاي حتى هما عندهم الحق يدفعوا الاقامه الدائمه. هادشي اللي كان يعني ديما، يعني صافي دي زاني صافي. المهم هادشي اللي كان شحال هادي. أه دابا دابا لو 1 نوفمبر تبدل، جا هاد القانون ديال الحكومه الجديده. لو بروميي مينيستر ديال كيبيك مسيو لوغو قال لهم انايا الناس اللي كيجيو هنا كيعملوا لي ديبلوم تيديروا غير زعما الدبلومات ديال اليونيفرسيتي، تيديروا الاطباء وداكشي. مي هنايا المشكل في لي ريجيون دو كيبيك، الناس محتاجين لي مان دوفر، هذا هو المشكل. الو قال لهم كتجيو غير هنايا، ما يعني ما كديروش حوايج اخرى، يعني نفس تقريبا نفس لي دومين، نفس هذا. شنو عمل هو؟ خرج واحد لا ليست ديال الدبلومات اللي مقبولين، واحد لا ليست ديال الدبلومات طبعا اللي مقبولين، غير واحد لا كاتيجوري دومبلويي هما اللي مقبولين. يعني تصوروا 40,000 ديال الطلبه اللي جاو هنا يلا غادي يتقبلوا منهم 6000. علاش؟ لان الاغلبيه ديال المغاربه ولا الجزائريين، الاغلبيه ديال لي ماغريبا ولا كاع الناس تقريبا لي زيميغرون اللي كيجيو هنايا، تيجيو هنا كيمشيو ديما فيغ لونيفرسيتي. الوغ لا مان دوفر قليل اللي كيديرها، والمشكله ان هنا في لي ريجيون هنايا في النواحي عندهم نقص لا مان دوفر، واحد الدرجه كبيره بزاف. يعني عندهم نقص في لا مان دوفر هنا في لي ريجيون ديال دو كيبيك بطريقه كبيره بزاف. ناضوا الناس هنا ما عجبهمش الحال، ناضوا داروا مظاهرات وهذا قال لهم دابا نتوما واش جايين تقراو ولا جايين تاخذوا الاقامه؟ يعني بيني وبينكم حندو الصح عاق بيهم، لان هنا غير اللي كيجي هنايا تقريبا كلشي كيجي هنا على قبل، تيجي سي فغي على قبل الدراسه، ولكن الهدف الاول هو باش يدير الاقامه الدائمه عن طريق الدراسه او عن طريق الكونطرا دو ترافاي كيجيوكم سو كونطرا ولا. السلام عليكم اخواني، نكمل لكم. مع قبيله كان البرد وخلاص لابوز ديالي تسالات. نكمل لكم الموضوع ديال القانون اللي تبدل هنا في كندا، وبالنسبه للناس اللي فريمون باغيين يجيو هنا لكندا وتيهمهم هذا الموضوع هذا، لان فريمون يعني ماشي حتى يديروا الطلب، وراكم عارفوا باش يجيو هنا لكندا ولا دوموند ديال فيزا ايتوز زعما سا كوت شير، وزعما فيها بزاف ديال لي كريتير وديال بزاف الحوايج. من احسن يعرفوا شنو كاين قبل ما يحطوا شي خطوه هنا، قبل ما يديروا زعما شي خطوه ديال الاجراءات. المهم هذا لو مينيستر مسيو لوغو قال لهم بان انا ما وعدتكم حتى واحد بان اللي يجي هنا لكندا يدير لا ريزيدونس بيرمانونت. بالنسبه للناس اللي جايين بار فيزا ايتود ولا بار كونطرا دو ترافاي،
هي نورمالمون عنده الصح كما قلت لكم قبيله، يعني نورمالمون انت جاي تقرا ولا جاي باش تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت. مي بيني وبينكم صراحه كاع اللي كيبغي يجي لكندا يعني كلهم تيجي هذا الهدف الاول ديالهم، هو تيجي باش ياخذ لا ريزيدونس بيرمانونت. كاين اللي كيجي عن طريق ان كونطرا دو ترافاي، ولا تيجي عند فيزا ايتود. انا ما كنهضرش على هذوك الناس اللي داروا ديجا لا دوموند ديالهم للمغرب بوغ افوار لا ريزيدونس بيرمانونت من الاول، هذيك حاجه اخرى. دونك ناضوا الناس بزاف، داروا صداع وناض بزاف ديال الصداع وهذا وهذا. شنو قال لهم؟ هو قال لهم انايا ما وعدتكمش وهذا وهذا، سيرتو ان شي وحده هنا خلصوا تقريبا 50 ديال المليون، يعني تقريبا 50 مليون شي حاجه بالدولار كندي ابوبري 65 ولا نو اكثر 70 دولار. واحد قال لهم انا خلصت تقريبا 70 دولار، بقى لي غير عام نكمل قرايتي، في الاخر تقول لي نو ما عندكش الحق نو هذا خصك ترجع للمغرب ولا هذا، يعني سا سفي با. مي نورمالمون يعني لو ما قال انت جاي تقرا ماشيش على قبل لا ريزيدونس بيرمانونت. من بعد فاش ناض الصداع وهذا وهذا، ناض مشى هو هذا لو برومي مينيستر دو كيبيك، عمل دي ريشيرش هنايا في لونيفرسيتي. شنو لقى؟ واخيرا الحمد لله بالنسبه للناس اللي قراو اللي بداو القرايه قبل لو 1 نوفمبر، اكتشف بان كاينين دي زونسينيون في لونيفرسيتي قالوا لي زيتوديون كوم كوا انكم واخا جيتو هنايا بحال زعما مهاجرين، مي عندكم ان بريفيليج كوم كوا فوز افي لو دروا دو دوموندي لا ريزيدونس بيرمانونت هنايا ابري لو ديبلوم بيان سور. الوغ فاش شاف فاش سمع هاد لا فراز هادي، هي اللي تراجع القرار ديالو وخرج واحد اون كلوز اون كلوز ديروغاتوار اللي كتقول اوكي الناس اللي بداو القرايه قبل لو 1 نوفمبر 2019 عندهم الحق يطبق عليهم القانون اللي كان شحال هذه، يعني ابري لو ديبلوم عندهم الحق يديروا لا دوموند ديال الناس يديروا لا دوموند لا ريزيدونس بيرمانونت كوم افون. Mais à partir le 1er novembre 2019 غادي اللي عندهم الحق انهم يدفعوا لا ريزيدونس بيرمانونت غير واحد لا كاتيجوري دومبلوا ولا دومبلويي اللي غادي يمكن لهم يتقبلوا. بحال دابا مثلا واحد جاي يقرا هنايا، الا كان الدبلوم ديالو كاين في هاد لا ليست اللي خرجت دابا عنده الحق يدفع لا ريزيدونس بيرمانونت. الا ما كانش داخله في هاد لا ليست بحالو بحال واحد عايش في المغرب يدفع لا ريزيدونس بيرمانونت، ما عندوش حتى شي اسبقيه، ما عنده حتى والو، يعني بحالو بحال هذا اللي كاين في المغرب غادي يدفع بحالو، يعني خاص يرد البال يشوف الدبلوم اللي غادي يكون هنا يعني ماشي يدير الدبلوم اللي باغي هو. انا كنهضر على الناس اللي باغيين الاقامه الدائمه هنا قبل الدبلوم يشوف الدبلوم اللي كاينين في لا ليست، عاد ديك الساعه يختار ولا يدفع لا دوموند باش يجي هنا لكندا ان شاء الله. وديك الساعه يعني ما يخسرش فلوسو على والو، سيرتو نتوما عارفين هنا كندا القرايه يعني ساكو ترو شير. غير هاد القضيه اللي كانت هنا دايره كندا هي الصراحه مزيانه، لان كندا هي الدوله الوحيده اللي دايره هاد القضيه هذه. ميم لي زيتازوني كاين غير هنا حدانا يعني حدا كندا وما عندهمش هاد القضيه، يعني اللي كيقرا اللي جاي على طريق الدراسه يكمل قرايته يرجع بلادو. من فرنسا في جميع الدول عندك كندا الوحيده اللي كان عندها هذه القضيه ان الناس اللي جايين عن طريق الدراسه عندهم الحق يدفعوا الاقامه الدائمه. ميم الناس اللي دايرين ان كونطرا دو ترافاي حتى هما باردون حتى هما عندهم الحق يدفعوا اقامه دائمه. غير باش ما ننساش ان هاد لا ليست اللي داروا على قبل الطلبه ما يعني ماشي غير هما، حتى الناس اللي جايين سو كونطرا، يعني حتى هما اللي جايين على طريق الكونطرا دو ترافاي، هادو لي ترافايور طومبورير، حتى هما خرجوا ليهم لا ليست. يعني واحد جاي هنا لكندا على قبل ان كونطرا دو ترافاي، شحال هذيك ما قلت لكم عنده الحق انه يدفع لا ريزيدونس بيرمانونت. دابا لا، الا شافوا هاد الخدمه اللي دفعتي ليها نتايا والدبلوم ديالك داخل في هاد لا ليست، حتى كما قلت لكم حتى هما خرجوا لهم لا ليست. الا كان داخل في هاد لا ليست عندك الحق، ما داخلاش لا ليست واخا جيتي لهنايا وخدمتي وكلشي وهذا بحالك بحال واحد يدفع بالمغرب، ما عندكش حتى شي اسبقيه. ça veut pas dire que t'as pas le droit, tu auras le droit de demander oui, mais بحالك بحال
واحد عايش في المغرب يعني ما عندك اوكان بريفيليج. كنتمنى ان شاء الله هاد المعلومات تفيدكم بالنسبه للناس اللي باغيين يجيو يعيشوا هنا في كندا. وشكرا لكم على الاستماع، وما تنساوش المشاركه وديروا دفعوا وديروا لايك بيان سور، وديروا ضربه على الجرس باش يجيكم ان شاء الله الجديد مع اختكم مهاجره في كندا. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في فلوق جديد ان شاء الله. السلام عليكم.